السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض فرايدي نايت سماك داون، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في العرض اللي بدا بلقاء لكودي رودز او لقاء مع كودي رودز في الحلبه، اللي قال اني ما عنديش اي مشكله ان انا ادي اللقب بتاعي بكره لشون مايكلز واسلمه له. ويتكلم عن كيفن اونز وقال ان كيفن اونز ممتاز، لكن مشكلته ان هو بياخد الطريق السهل دايما. وكيفن انا هلعبه في رويال رامبل ماتش سلالم عشان ما يقعدش يقول الحكم عدى عدتين والحكم عدى 3 عدات، فالموضوع ده اللي هينهي ما بيني وما بينه. وقال لي كيفن اونز حظ سعيد. وطبعا قال ان الكل دلوقتي بيحاول يشوف طريق ان هو يوصل للمين ايفنت في راس المنيا، لكن انا معايا الطريق وعارف الطريقه اللي هعمل بيها كده، وهو طبعا لقبي اللي معايا. كان برومو يعني جيد من كودي رودز، بيحاول ان هو يتكلم عن كيفن اللي هيمضوا الليله دي في ساتردي نايت مين ايفنت، هيمضوا عقد ماتشهم في رويال رامبل، وهيكون موجود شون مايكلز هو اللي يعني هيكون الحكم ما بينهم في امضاء العقد ده. بعد كده نشوف خلف الكواليس بريتي ديدلي راحوا لدي اي واي بيقولوا لهم ايه الخطه، فجوني جرجانو قال لهم خطه ايه؟ انا هلاعب النهارده ابولو كروز ومش فاضيين لكم. فقالوا لهم احنا هنلاعب احنا كمان موتور سيتي ماشين جانز، لكن ممكن رجال الفانتازما يتدخلوا. فشامبا قال لهم دي مشكلتكم، اتصرفوا انتوا فيها براحتكم ومع نفسكم وخليكم بعيد بمشاكلكم دي عننا. مشي بريتي ديدلي فقابلوا فعلا رجال الفانتازما اللي وقفوا قدامهم، وبعد كده فتحوا لهم الطريق خلوهم يعدوا. بريتي ديدلي زي ما قلت ان هم يعني واقعين ضحيه دي اي واي اللي هم مش هيدوهم اصلا فرصه على القاب التكتيم، لكن دي اي واي بيستغلوا بريتي ديدلي وبيستغلوا سذاجتهم. بعد كده نروح لماتش تاك تيم ما بين موتور سيتي ماشين جانز ضد بريتي ديدلي، ولعبوا ماتش كويس بينهم، في الاخر كسب موتور سيتي ماشين جانز. بعد كده نروح خلف الكواليس ل نيك ألدس وجاله زاميز بيقول له انت اكيد جايب منين علشان عايز ترفع المشاهدات بتاع العرض. فنيك ألدس قال له مبروك انت انتقلت رسمي لعرض سماك داون. زاميز قال له نعم، ده كان وايت 6 هنا، مين اللي عمل كده؟ كارين كروس. نيك ألدس قال له انصحك ان انت تروح تكون صداقات دلوقتي، وانصحك تعمل كده فورا وبسرعه. ميز طبعا يعني زعلان او خايف، لان الوايت 6 هو اصلا قال ان انا ما صدقت ان انا نقلتهم لسماك داون، فدلوقتي نقلوا له زاميز لسماك داون. واعتقد اللي عمل كده كارين كروس، لان هو فرحان في زاميز على اكس، موقع اكس، فهو فرحان برضو في ان زاميز اتنقل لسماك داون، وبيستغرب مين اللي عمل كده يا ترى. فاعتقد ان هو كارين كروس خلص من زاميز بالطريقه دي وحطه قدام ذا وايت 6، وهنكمل مع زاميز في العرض. بعد كده دخل كيفن اونز وقال لي المعلق جو تيستور انت ليه ما عملتش لقاء معايا زي ما عملت مع كودي رودز، وقال ان انا هكسب الرويال رامبل وكودي بيستغل اصحابه مش اكتر، وانا جاهز للرويال رامبل. بعد كده شفنا دخول جيمي اوسو اللي قال لي كيفن اونز انت بتتكلم كتير، وبدا يضرب فيه كيفن اونز وكان هيعمل له سبلاش، لكن كيفن اونز هرب من الحلبه. فجيمي اوسو قال لي كيفن اونز ايه رايك نلعب انا وانت الليله دي ماتش ضد بعض، وتحدد فعلا ماتشهم الاثنين ضد بعض. شفنا خلف الكواليس نيك ألدس واقف مع كارميلو هيز اللي بيقول له انت ازاي تخلي يعني جيمي اوسو هيلاعب كيفن اونز الليله دي، وانا المفروض كنت العبه اصلا، كنت المفروض العب جيمي اوسو الليله دي. نيك ألدس قال لكارميلو هيز انت هتلاعب جيمي اوسو الاسبوع الجاي، واما بالنسبه لليله دي انا عندي ليك مفاجاه وشخص انضم جديد لسماك داون وانا عايزك انت تتحداه الليله دي. فقال له انا جاهز للتحدي، هو هيكون مين يعني؟ شفنا بعد كده دخول داميان بريست وقال لي شفنا طبعا يعني كارميلو هيز خاف لما شاف داميان بريست ان هو الشخص ده. طبعا نيك ألدس قال له مبروك لانضمامك لسماك داون، وقال له انا شايف ان كارميلو هيز عايز يلعبك. كارميلو هيز قال له لا انا مش عايز. المهم نشوف في الاخر داميان بريست بيوافق على العرض ويتحدد ماتش ما بينهم الليله دي، كارميلو هيز ضد داميان بريست. بعد كده نروح لماتش تاك تيم ما بين بايبر نيفن وتشيلسي جرين ضد بي فاب وميتشن، ونشوف في الاخر فوز فريق بي فاب وميتشن بالماتش. بعد كده نشوفهم خلف كواليس بي فاب وميتشن بيقولوا لي تشيلسي جرين ان انت كنت الاول بتقدري تعملي حاجه علشان كنت انت 2 ضدي انا بس، ضد ميتشن بس، فبالتالي ميتشن قالت لها انا معايا شخص دلوقتي معايا، وهو طبعا هي طبعا بي فاب، وقالت لها انا اتكلمت مع نيك ألدس وهلعبك الاسبوع الجاي على لقب الولايات المتحده بتاعك.
فاتحدد فعلا ماتش الاسبوع الجاي على لقب الولايات المتحده للسيدات ما بين تشيلسي جرين ضد ميتشن. بعد كده نشوف برومو من شارلوت فلير للاسبوع الثاني على التوالي، بتقول ان انا واثقه في نفسي والافضل مش محتاجين يقولوا على نفسهم ان هم الافضل، انا بعلن دخولي للرويال رامبل وهعرفكم او هفكركم مين انا. تفتكروا ممكن تفوز بالرويال رامبل لاني اعلنت ان هي هتدخل وهي اصلا بقى لها فتره غايبه، ما رجعتش كمفاجاه. موضوع حاجه زي كده يعني يقول حاجتين، الحاجه الاولى ان في مفاجاه كبيره اكيد عينينها في رويال رامبل السيدات، طالما شارلوت فلير اعلنت قبل الرامبل وما خلاش تبقى هي مفاجاه ساعتها في الرامبل، معنى كده ان في مفاجاه اكبر من شارلوت فلير في رويال رامبل. ما نعرفش مين لحد دلوقتي اللي هيكون المفاجاه دي، لكن الحاجه الثانيه اللي بيقولوا الموضوع ده ان ممكن جدا شارلوت فلير تكسب رويال رامبل تاني وتروح تنافس مثلا تيفاني ستراتون، لكن لسه هنخلي موضوع الرامبل دلوقتي وتوقعاته جايه قريب. بعد كده نشوف دخلت تيفاني ستراتون الحلبه وقالت ان 30 واحده هيتنافسوا في الرويال رامبل علشان يعني يحاولوا ياخدوا فرصه يلعبوا على اللقب بتاعي بعد كده. فشفنا دخول ريا ريبلي بتقول لتيفاني ستراتون انا عارفه ان انت جديده هنا لكن انا كمان بطلة سيدات زيك، وانا احترمتك واحترمت اللي عملتيه في نايا جاكس، لكن مهما كان اللي عملتيه في نايا جاكس مش هيكون قد اللي هعمله فيها بكره. دخلت نايا جاكس ومعاها كانديس لوري وقالت ان انا بعلن دخولي للرويال رامبل وهكسب الرويال رامبل، ومش بس كده انا هلاعب ريا ريبلي بكره وهفوز عليها، وحتى بعد ما افوز عليها هدخل برضه الرويال رامبل علشان اخد لقبي بتاعي من تيفاني ستراتون اللي انا بستحقه. بعد كده نشوف دخول نايومي وبيانكا بالير واعلنوا دخولهم في الرويال رامبل، والاثنين اصلا وقفوا قصاد بعض وكل واحده تقول لو انا ما كسبتش يبقى انت يعني لو انا ما كسبتش انت اللي هتكسبي، والثانيه قالت لو انا ما كسبتش انت اللي هتكسبي. اكيد هيكون في تنافس ما بينهم في الرويال رامبل لان موضوع فردي في الاخر او منافسه فرديه. المهم نشوف بعد كده دخول ليف مورجان وبتقول انا مش مهتمه مين فيكم يدخل الرويال رامبل لان انا هدخل الرويال رامبل وهكسب علشان راكيل رودريجيز هتاكد ان انا افوز في الرويال رامبل دي. فشفنا طبعا ريا ريبلي اتضايقت من ليف مورجان وبدات ضربتها وكل بدا يضرب في بعضه لحد ما شفنا دخول نيك ألدس واعلن ماتش سداسي تاك تيم ما بين فريق ريا ريبلي وبيانكا بالير ونايومي ضد فريق نايا جاكس وكانديس لوري وليف مورجان. نشوف في اخر الماتش بيانكا بالير بتعمل فينش على كانديس لوري، وقبل ما تثبت تيجي ليف مورجان وتعمل تثبيت سريع على بيانكا بالير ويفوز فريق ليف مورجان وكانديس لوري ونايا جاكس. حسيت ان الموضوع كله يعني طول، السيجمنت بتاعهم طول جدا وحسيت بملل فيه بصراحه. يعني ربطوا ربط غريب جدا ما بين بطلتين السيدات مع ابطال التكتيم، يعني كان كله انا عايز يقول ان هو هيخش الرويال رامبل مش اكتر، لكن حسيت يعني بمط في السيجمنت ده بالذات. بعد كده نروح لماتش ما بين جوني جارجانو ضد ابولو كروز، وشفنا اثناء الماتش ان تشامبا ضرب ابولو كروز من غير ما الحكم تشوف. بعد كده دخلوا موتور سيتي ماشين جانز شتتوا انتباه الكل، وابولو كروز عرف يعمل تثبيت سريع على جوني جارجانو وكسب ابولو كروز الماتش. خلف الكواليس شفنا برومو من جيكوب فاتو بيقول ان انا هلعب ضد برون سترومان بكره وانت مش زيي يا برون، ما فيش حد هنا زيي وقدي، وقال بس الليله دي تاما تونجا هيلعب ضد ال اي نايت الاول. بعد كده نشوف ماتش ما بين ال اي نايت وتاما تونجا. قبل الماتش ما يبدا ال اي نايت قال ان انا يعني اللي انتوا عملتوه فيا الاسبوع اللي فات وضربتوني من ظهري ما عنديش مشكله معاه طالما انا هاخد حقي منكم النهارده. وقال لي جيكوب فاتو لو حاولت تدخل في الماتش بتاعي يعني مش هخليك تلعب ماتش بكره ضد برون سترومان من اللي هعمله فيك. نشوف في الاخر ماتش ما بين نايت وتاما تونجا وفي الاخر يفوز ال نايت بالماتش. بعد الماتش ما يخلص جيكوب فاتو بدا يضرب في ال نايت ورماه على ترابيزه التعليق، فدخل برون سترومان وقف قدام جيكوب فاتو في الحلبه ويحاول تاما تونجا يضرب برون لكن برون ضربه. جيكوب فاتو حاول يضرب برون لكن فوت له الضربه ويخرج جيكوب فاتو بره الحلبه. تفتكروا ممكن جيكوب فاتو بعد ما يخلص يعني ماتشه مع برون سترومان بكره او للادي بقى بمعنى اصح هيعمل عداوه مع ال اي نايت لان هو ضربه بعد الماتش، فممكن نشوف جدا ان ال اي نايت لسه متضايق من جيكوب فاتو وعايز ياخد حقه منه، فنشوف يعني الفتره الجايه جيكوب ضد ال اي نايت. بعد كده نشوف خلف الكواليس زاميز بيتكلم مع اي تاون داون اندر وبيحاول يقنعهم ان هم يبقوا معاه ويكونوا اصدقائه، وفعلا وافقوا. لكن جه نيك ألدس وقال لاي تاون داون اندر جهزوا شنطكم علشان انتوا هتروحوا عرض الرو.
فميز بعد ما كان فرحان ان هو يعني لقى حد يقف جنبه، زعل ان هم مشيوا وهيروحوا لعرض الرو. بعد كده نروح لبرومو من ناكامورا اللي بيتكلم وبيقول ان انا بطل الولايات المتحده ومفيش حد يقدر يتحداني، لان اللي هيتحداني مش هخلي حاجه باقيه فيه، وبعلن دخولي للرويال رامبل السنه دي. موضوع غريب ان هو بطل الولايات المتحده ويدخل الرويال رامبل. اي نعم هو عايز يعني يشارك في اكتر من بطوله، لكن يعني دي بتوضح ان هو مش هيكسب اكيد الرويال رامبل، فليه يعني تحطوه؟ انا شايف ان ناكامورا بصراحه من ساعه ما كسب البطوله مش كاتبين له اي حاجه كويسه، وحتى برون بريكر مش عارف ليه القاب الميد كارد بتاع الرجال يعني مش مهتمين بيها زي بتاع السيدات الفتره اللي فاتت. بعد كده نشوف ماتش ما بين كارميلو هيز ضد داميان بريست. شفنا ماتش كويس ما بين الاثنين، لكن في الاخر فاز اكيد داميان بريست بالماتش. بعد كده نشوف خلف الكواليس داميان بريست ماشي فيقابل كودي رودز. كودي رودز يقول له اهلا بيك في سماك داون، فداميان بريست يقول له هشوفك قريب يا بطل. وده اللي كنت عايز اتكلم عنه بعد ما شفنا السيجمنت بتاع داميان بريست لما انضم لي سماك داون الليله دي، ان داميان بريست مش جاي ان هو يعني يعمل عداوات صغيره وكده، هدفه لقب الكبير بتاع كودي رودز، وممكن نشوف استمرار ل يعني تطور داميان بريست الفتره الجايه في سماك داون، فهنشوف ايه اللي هيحصل الفتره الجايه مع داميان بريست. خلف الكواليس نشوف موتور سيتي ماشين جانز بيقولوا ل دي اي واي ان احنا هنلاعبكم على القاب التكتيم في الرويال رامبل في ماتش 2 اوت اوف 3 فولز، يعني ماتش عدتين من 3 عدات، وطبعا اتضايقوا جدا دي اي واي ومشيوا. شفنا وراهم كان واقفه بايبر نيفل بتتكلم مع بلير دافنبورت، وشكلها كده بتحاول تجند بلير دافنبورت في الامن بتاع تشيلسي جرين الجديد، وممكن نشوف بلير دافنبورت بتساعد تشيلسي جرين الاسبوع الجاي في ماتشها. واعلنوا ان عرض سماك داون الجاي هيكون في ماتش تاج تيم ثماني ما بين موتور سيتي ماشين جانز ولوس جارزا ضد فريق بريتي ديدلي وفريق دي اي واي، وماتش ما بين نايومي ضد ليف مورجان، وماتش تاني ما بين كارميلو هيز ضد جيمي اوسو، وماتش على لقب الولايات المتحده للسيدات ما بين البطله تشيلسي جرين ضد ميتشن. بعد كده نشوف خلف الكواليس زاميز واقف بيقنع اندرادي ان هو يبقى ينضم له ويبقى معاه، فاندرادي قال له الفكره عجباني بس خلينا نروح اتكلم مع حد الاول، وجه جيمي اوسو وبص على زاميز وسابه ومشي، فقابل كارميلو هيز. كارميلو هيز طبعا بيقول له انا هلعبك الاسبوع الجاي، وشفنا دخول جيمي اوسو علشان هيلعب ضد كيفن اوينز، لكن قبل ما يدخل للحلبه كارميلو هيز جه من ورا جيمي اوسو وبدا ان هو يضرب فيه، والامن والحكام بداوا يفصلوا ما بين الاثنين، طبعا يعني بيشوقوا وبيحمسوا لماتشهم اللي هيكون الاسبوع الجاي. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش ما بين كيفن اوينز ضد جيمي اوسو، ولعبوا ماتش كويس جدا. شفنا في النهايه فوز كيفن اوينز بالماتش. بعد كده كان كيفن اوينز عايز يضرب جيمي اوسو على ترابيزه التعليق، لكن دخل كودي رودز وبدا يضرب في كيفن اوينز، وانتهى عرض فرايدي نايت سماك داون على كده. طبعا كودي وكيفن اكيد اللي حصل ما بينهم علشان يسوقوا الماتشهم في الرويال رامبل، واللي هيحصل الليله دي في ساتردي نايت مين ايفنت اللي هيكون توقيع العقد ما بينهم. بصراحه متحمس للفقره بتاعه توقيع العقد دي، ويعني بشكل خاص علشان هيكون فيها شون مايكلز، فبحب بصراحه لما شون مايكلز بيظهر على التلفزيون. المهم ان عرض النهارده كان عرض جيد، هو الجو هوم لعرض ساتردي نايت مين ايفنت اللي هيكون الليله دي الساعه 3 بتوقيت مصر، زي عرض سماك داون بالظبط نفس التوقيت، واعتقد هيكون ساعتين 2 بس. اللي ما شافش فيديو توقعات ساتردي نايت مين ايفنت هسيب لكم الرابط في الديسكريبشن. فعرض جيد، تقييمي ليه هو 7/10. هشوفكم بكره ان شاء الله في تحليل ساتردي نايت مين ايفنت، فاتمنى تشتركوا في القناه لو مش مشتركين وتعملوا لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.